على كميه الناس بالذات شباب وبنات صغيرين كانوا عايزين يحضروا الحلقه دي بس عشان يبقوا حوالين نازلي او امينه خليل ضيفتنا النهارده. عمال اقول والرومانسيه وانا قلت بقى هتيجي ماشيه بتتمخطر مثلا بصي ماشيه صاروخ تقولي دخلت نازلي يا امينه معلش تاني فعلا نازلي اه ما يعني ما انت بتصدمي ما انا سبت نازلي خلاص انا دلوقتي انا عارفه ان شخصيتك ملهاش اي علاقه بنازلي بس مش من باب الطاق ادخلي لنا كده اخش نازلي دخلت نازلي طب يلا نخش نازلي وهي نازله السلم نازله انا هقول من الاول امينه خليل وتدخل اه ما ينفعش انا ابص على السلم وانا بتمشى ما اعرفش بقى انت قادره امينه خليل Thank you.